FM الكلمة ليك. دونك اليوم باش نحكيو على الميزان التجاري، ما يعبر عنه بالميزان التجاري ولا لا بالانس كوميرسيال. التوانسه يسمعوا به ياسر هالتيرم هذايا، معناتها سي ان تيرم تكنيك او نيفو ايكونوميك. البالانس كوميرسيال هي ميزان معناتها كما جدول، يقولوا الجدول هذايا فيه نوع من الموازنه ما بين الواردات والصادرات. معناتها تعرفوا انتم كل بلاد في العالم ce n'est pas tout ce qu'elle consomme, elle le produit localement. معناتها نحن في تونس توانسه لازم يعرفوا انهم اللي يستهلكوه كله فما جزء منه نجيبوه من الخارج. هذوك ما يمثلوا الواردات. في نفس الوقت نحن تونس عندنا اون برودكسيون في مجالات معينه، منتوجات ولا انتاج في مجال معين ولا في مواد معينه تلقاها اون سوربلو، معناتها زايده، على خاطر عندنا دي زافونتاج كومباراتيف فيها، عندنا اسبقيه فيها، كيما زيت زيتونه، كيما الدقله، كيما بعض المواد الاخرى، كيما الصناعات الالكتروميكانيكيه اللي عندنا فيهم اختصاص. دونك هل لي برودوي هذوما اللي عندنا فيهم ان افونتاج كومباراتيف وننتجوهم بالزايد ولا ننتجوهم بجوده خير، هذوك ما يقع تصديرهم. دونك انا اش نعمل؟ نعرف روحي ما ننتجش كل شيء، دونك فما مواد نوردها، لكن انا باش نحاول نمول التوريد نتاعي هذاك جو دوا اكسبورتي، لازمني نصدر. هذاك علاش هو اسمه ميزان، معناتها فيه هذاك علاش نادي على باز فما سو كون ابيل كوميرس اكستيريور، التجاره الخارجيه. معناتها يا ان غران تhéoricien très connu David Ricardo qui a défini معناتها la pertinence d'avoir un commerce extérieur dans un état. كل بلاد on peut pas vivre معناتها en autarcie. معناتها البلدان ما نجموش يعيشوا على منأى ولا على منعزل من بلدان اخرى ومن تبادل دولي ومن تموقع على المستوى معناتها الدولي، ولذلك لازم فما تبادلات خاطر كل بلاد تنتج وكل بلاد عندها حاجيتها. دونك البالانس كوميرسيال هذايا الشيماتيز، معناتها تعطي فكره على لو فوليوم، على مستوى الواردات والصادرات. معناتها كل عام قداش وردنا وقداش صدرنا. كان الواردات اكثر من الصادرات معناتها اون فافوار ان ديفيسيت، العجز ميزان تجاري، وكان الصادرات اعلى من الواردات اون فافوار ان اكسيدون. لو ميو هو الاكثريه ديما فما ان ديفيسيت. كانش في لي بيي كي سون برودكتور دو بترول ولا دو ماتيير بروميير ا تري او نيفو، هذوك ما عندهم اكسيدون، فهمت؟ مي سو ني با شوكون دافوار ان ديفيسيت، لكن الديفيسيت ما لازمش يكبر ياسر، لازم نسبه التغطيه تكون في مستوى معين، لو تو دو كوفرتور دي اكسبورتاسيون بار رابور امبورتاسيون، باش نجم يكون عندي ان سيغتان ايكيليبر. والسؤال اللي يطرح نفسه معز بور ان فينير مع الميزان التجاري اللي الصادرات والواردات بارابور ا كوا دي بيان دي سيرفيس، يعني هذا هو كل Ça concerne tout، معناتها toutes sortes de produits, de services. كل الحاجات الكل نجيبوهم، معناتها والمنتوجات ولا الخدمات اللي نستوردوها الكل، والمنتوجات ولا الخدمات اللي نصدروها الكل، فهمتني؟ Ça concerne tout ce qui est exportable et tout ce qui est importable. Sachant que عندنا ce qu'on appelle des biens importables qui sont incompressibles، معناتها des importations qui sont incompressibles، ما نجمش تخلى عليهم. هذاك علاش لازم تكون عندك un certain volume d'exportation, un minimum d'exportation pour au moins compenser ce qui est importé d'une manière indispensable. كي نقولوا des matières premières، كي نقولوا معناتها حاجات القمح الشعير، معناتها حاجات كي نستحقوهم on les produit pas assez في بلادنا، كي نقولوا معناتها البترول زاد خاطر on n'est pas un pays grand producteur de pétrole. Donc tout ça je dois l'importer et tout ça معناتها c'est incompressible et je dois le compenser par de l'exportation. كاب FM الكلمة ليك.